Argentan point 6، Argentan point 6، هل تسمعوني؟ Agent point 6 à votre service. صباح الخير الناس الكل. صباح الخير. اليوم يا طون اسمع، باش نبدا لك بحكاية ياسر طيارة على باريس هيلتون. اسمع اش طلع عندها تا باريس، طلع عندها في كل بلاد تمشي لها تشري كرهبه باش تنجم تدور، ويلزمك تعرف يا طون جعفر انه اقل كرهبه نتاع تا باريس تسوى 500,000 دولار. وفوق من هذا، اخر مرة كي مشيت لفرنسا عندها كرهبتها، هدى لها واحد un homme d'affaires d'ailleurs قدك هو في العمر، هدى لها كرهبه Bentley Continental GT باش تدور بها في فرنسا. معناتها ريت وضعيتها هي تا معناتها مش كيما همنا نحن. اي واضح واضح واضح. تا نرشين تدور فينا بالكعب بالكعبة. OK. اي، الاخبار اللي بعده. الاخبار اللي من بعده، شارون ستون في كل tournage تطلب trois nounous، les gardes-corps والشوفور نتاعها باش يبدا حاضر معناتها. وهوني الممثل التونسي يطلب سيجارو بين séquence و séquence. وضعية وضعية. نمر الان، التا جينيفر لوبيز عملت تصريح قالت فيه يا طون: ما نعمل حتى tournage مع امراة اشب مني. نحب نقول لها لوجه تا جينيفر وجه رحمه والقلب قلب فحمه. نمر الان باش نهنيو التا انجولينا اللي شريت روبه بيضاء وفيها نواره rose ب 40,000 اورو. 40,000 اورو قداش تونسي معناتها؟ ثم 80 مليون. اكثر. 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 اكثر، 82. روبه ب 80 مليون، هذه تاع شو اسمها؟ تاع شكون؟ تا انجولينا. تاع انجولينا، هاي برك هاي. c'est tout à fait normal. بعدها اللي توم براد هدالها 4000 دولار ملابس. شنو هي المشكلة ملابس؟ هي ما فهمت معناتها. اه من داخل. شنو هي ملابس؟ باهي طون، ريت المونجيلا في l'avenue؟ اي. اللي مقابلها شنو؟ داخلي. ملابس هي ب 4000 دولار. اه OK. توا باش نخدموا، عندي طلب ليك طون خاطر قريته، نحب نجيب سيلين ديون لل ايه. ما ثم حتى مشكله. اي، اما المتطلبات نتاع سيلين ديون، قيد قيد عندك. قيد علي قيد. لازمها jet privé، chambre d'hôtel ل l'équipe نتاعها haut standing، suite présidentielle لل famille نتاعها. ما تنساش فما معلومة هامه، ال climatiseur لازم يكون 22 degrés، مش كيما هوني 19 degrés تقول بيت نتاع سردينه. كانت اليوم هذه Agent 6، تستناونا غدوه في اخبار متنوعة وحلوه على الاخر.